عيني موتني بس يسحب علي. شقد ما يستحي هذا. لا اوقفي اختي، مفتهمه الموضوع غلط والله، بس اصبري. هذا مو زحف عليك، لا اصلا هو زاحف طفل، يعني زعطوط بعده زاحف. مفتهمه الموضوع غلط. لا لا لا، هاي العيشة القشرة جابني هنا. حبيبي شوكت تجاني من الكلية؟ ياحو. ها انت شالي؟ لا علي. انا عندي داز بالحب. ايش عندك انجاز بالحب؟ بس اصوري. باعي اختي، انت اقوى انجاز عندك بدلتي حليب رقم 1 كيكوز الى حليب رقم كيكوز 2. ايش عندك انجاز؟ وينها امي وينها؟ بس ردتي ام العزيزة الغالية، يمه فدوه رجعي لبطنك هسه، بس رجعيني وبعدين نتفاهم. يمه بدي ابطل من الكلية. لا امي العزيزة سمعيني، يمه كل يوم صغار والله العظيم. يمه يجيني واحد يقول لي ضلعي، وانا لو متزوج هو يصيح لابن عمه. يمه ما اتحمل، شو اتحمل؟ يوم تجيني بنيه تقول لي امشي للنادي ناكل سيريلاك. يمه زين يعني خدت تحترم شعر رجلي على الاقل. يمه ماشي يمه، ايش طيح حظ غيرك يمه؟ راح اتحمل يمه. okay يمه، bye يمه، ويلي منك يمه. علم الفيزياء في المجال الفضائي والزمني، فيتعامل مع خصائص الكون المحسوسة والممكنة والقياس كالقوة. دكتور. تفضل. بس الاخ مسوي على روحه والريحه عمتنا. عادي عادي، الحمد زميلي هذا. ماشي. ابص الواحد فجأة لقيتني.